لا تقلد اي شيء بالمقطع، واسأل اهلك قبل ما تلعب اللعبة، ما تقلد اي شيء. يابا رياضي مو بيدي. شنو؟ لا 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 لا. ليش ما تعطيني ربع؟ قول لي يلا خالي. طيني. شنو السالفة؟ اي. طيني ربع. ايش فيها؟ طيني. يابا دخل الدورة مال السياقة، شو راح اسوي؟ اليوم العب لعب. إيه. عافية سمير، نجحت. شنو؟ اشتريت هاي السيارة بالاقساط، شو راح اداشمها. الف عافية حبيبي. الله يعافيك. بالك لو. يلا اكو ضمان؟ لا لا، راحت الدعامية. سمير دير بالك قطار، سمير دير بالك. اصلخ واذبح. بويا رجلي. سمير تقرب، سمير تقرب، راح يروحون. قبوط. سمير. قبض سكليتر. لا راح يموتون. bye bye. يلا بالله طاعة من ايدينا، خل اروح اكل لفات احسن لي ينضجد. خلي اشرد من مصايب سعودي بالرأي. اشرد. اعمدته. الله طيح حظك. شوي ارتاح بالجو، اخلص من الناس. شنو؟ هلا هلا، شنو هالمهارة؟ خاضي تتعارك وياي؟ حبيبي انت مسلول، ضربه واحدة موتك. مع الاسف. هلا. يا شنو السالفة ما تخلصون؟ شوف منو. اهو. اليوم اموتك. اي يابا رجال شاف خير وشري. اسكت. اهو. تعال يمي. شو تريد؟ لا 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 تهرد، تعال. شنو اطق وياك صورة؟ اقوي قلبي عمد بعد ما اخاف. ايه ايه اي. ليش؟ شوف الاوزان اللي راح اشيلها. شوف شوف شوف. يا ابوي. يا ابوي لحقوني لحقوني. يا قمت همبل. يلا سبع انت قدها يلا. الحقني يا معود 300 كيلو يا سبع. شوف سمير لازم تسوي نفس هالحركة بالضبط حتى تتعلم السياقة كاملا. قوية بسيطة صديق كذي. شوف. اي. لا يا بشاقة وياكم، شو راح اسوي؟ اي. لا بطل همبلة بس. اي. لا عشان لعنة الله على ابليس. ايه بالشافعات. ايه محرك 8 سلندر. لا. يو عطب. عطب. الحقوني يا معودين، محرك قام. الحقوا الحقوا يا معودين. اقف اقف اقف. طبعا اليوم خلص كله مشاكل وقررت اني ابدل هدومي، اعمل شوية اعدل مزاجي. لان من الصبح لسه بس مشاكل، وانا رجال فقير ما ادور مشاكل، بس ما ادري ليش هي تجيني. سمير اكلت لفات وشوف صار بيه. ياي اريد شاي يا معود، جيب لي شاي. ايه هاي تاليتك شهيد اللقمة. مو قلت لك جيب لي شاي.